إخواني أخواتي، سلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل لديك فكرة عن تلك الجزر الجعفرية الواقعة وسط بحر مدينة رأس الماء؟ وهل سبق لك وأن شاهدتها بعينك المجردة؟ هذا ما سنحاول التحدث عنه في هذا الفيديو، فلا تنسى الاشتراك معنا في القناة ومشاركة الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة، ووضع زر لايك. تسمى هذه الجزر الجعفرية بجزر إشفارن نسبة إلى السارق، وأشفار أو إشفارن بالأمازيغية يعني السارق، حيث كانت تتعرض السفن البحرية آنذاك إلى السرقة والنهب من طرف اللصوص وسط البحر. 3 جزر مغربية وسط البحر بمدينة اسمها قبويوة أو رأس الماء، وتبعد عن البر تقريبا ب4 كيلومترات. وهذه الجزر تحت السيطرة التابعة لإسبانيا، والتي قد احتلت في أواسط القرن ال19. تقع الجزر الجعفرية أو جزر إشفان، حيث يطلق عليها بالإسبانية بجزر تشافاريناس، بين مدينتي السعيدية شرقا ومدينة رأس الماء في الغرب. الأسماء الأصلية والحقيقية لهذه الجزر الثلاثة الموجودة وسط بحر رأس الماء، وهي جزيرة آسني، وهي التي تقع في اليمين أو الجهة اليمنى، وجزيرة عائشة في الجهة اليسرى، ثم جزيرة إيضو وهي التي تقع وسط البحر وتبدو وكأنها مدينة وسط البحر. وقد أطلق عليها الإسبان تسميات عدة كجزيرة الملك وجزيرة كونكاسو وجزيرة إيزابيلا الثانية. تبدأ قصة الجزر الجعفرية أو جزر إشفارن وهي قصة قديمة متداولة، حيث كانت هذه الجزر مكانا وملجأ للصوص والقراصنة الهاربين من سلطة الدولة، حيث كانوا يعتبر اللصوص هذه الجزر نقطة انطلاق في اتجاه عرض البحر الأبيض المتوسط، وذلك قصد التعدي على السفن التجارية. فكان تفكير إسبانيا كيف لها باحتلال تلك الجزر الجعفرية. في عام 1497، وهي السنة التي احتلت فيها مدينة مليلية المغربية، لكن الإسبان لم يستطيعوا احتلالها آنذاك إلا بعد مرور قرنين من الزمان، فعاد اهتمامهم بتلك الجزر، وذلك بعد محاصرة محمد بن عبد الله محاصرة مليلية سنة 1774. وهذه المرة لم يفلحوا في احتلال تلك الجزر لو لم تكن في سنة 1847. وفي عهد السلطان عبد الرحمن بن هشام وصل الجيش الفرنسي إلى الجزائر في الحدود الشرقية، وذلك طمعا للجيوش الفرنسية في الاستيلاء كذلك على تلك الجزر. وفي عام 1848 غادر الأسطول الإسباني لمدينة ملقا، متجها هذه المرة نحو المغرب، وبالضبط إلى مدينة في الناظور وهي مدينة قابويا، بعد أن أحسوا آنذاك بضعف الدولة المغربية تحت قيادة الجنرال سيرانو، والذي احتل الجزر الجعفرية. وطبعا لم يقبل المغاربة ذلك الاحتلال، وتعتبر إسبانيا تلك الجزر تابعة وخاضعة للسيادة الإسبانية، رغم أنها تقع في المياه الإقليمية للمغرب. ويوجد في تلك الجزر 260 عسكريا إسبانيا، وهي بمثابة قاعدة عسكرية إسبانية لكل عسكري اختصاصه في تلك الجزر. وأغلب أولئك العساكر يقيمون في الجزيرة الوسطى أو جزيرة إيدو، التي تحتوي على أغلب المنشآت والبدايات، بالإضافة إلى حامية عسكرية خاصة بهم. وككل مرة يجلس المغرب على طاولة المفاوضات بطلب إعادة الجزر الجعفرية ومدينتي سبتة ومليلية المحتلة إلى المياه المغربية، لكن إسبانيا تتجاهل ذلك.